ايوا دابا ندخل الاصدقاء مع رياض العالي الرشاد. هذا الشارع الناظور او محل الناظور. انا الاصدقاء غادي ندور دابا على يدي اليسار، ندير واحد الجولة خفيفة هنا في رياض العالم. واحد الاخت سميتها زينب المصلي، هاد البلاصة هي اللي قلت لك. هاد الاخت هادي رياض العالي بلاصة زوينة نقية والهدوء. ما فيها صداع ما فيها مشاكل. ها هو بيم حداك، كلشي حداك. هذا المجلس العلمي ها هو. المجلس العلمي مر السلطان traiteur، تاع traiteur حداك. la salle والله الا صراحة تعجبني هاد الحي هذا، والله الا الهدوء ما فيه هم ما فيه مشاكل. كودوكان اجي نوريكم هنايا الثانوية تاعنا. ونعاودو نرجع ان شاء الله. اسمع صوت الفراخ. هانتوما نوريكم هاد الزنقة هادي وشوفوا، ما تيوقف بنادم هنا، ما كاين تبرزيط. كاين هنا شي تلاميذ واقفين حيت معنا التحدي. غنوريكم هاد الزنقة، هانتوما شوفوا. حتى بنادم تيحط حوايجو ما كاينش اللي يقرب ليهم. جمعية العهد الجديد فرقة البدوي الثقافة والمسرح، الله يرحمه شحال هادي كنت هضرت معاه وقال لي جي، قال لي جي. المهم هادي زنقة مسدودة، قال لي جي تبدا معانا، ولكن العجز ندمت والله الا ندمت. كاينه هنايا غير المكازا هنايا للبيع، كنت نتمنى نشوف شي دار للبيع، لا مكازا للكراء. نوريكم هاد التحدي ونعاود نرجع. التحدي ولا تتبان بحال شي ابتدائية. هذا مسجد التقوى. ايوا هذه هي ثانوية التحدي، الثانوية الاعدادية lycée. القفطان الجلابه نديرو لها اشارة جاو عندنا. ايوا دابا ندخلوا الاصدقاء مع الزنقة السي. شاد الزنقة مسدودة. مسدودة. ايوا نرجعو دابا. هاد النجار عنده باب من الجهة الأخرى، والله ما كرهت ندخل من هنا ونخرج من هنا. الله الله بالله. أحسن فاكهة عندي. هنا هي la CNSS على اليد اليمين. انا شي تبعو التريات هما كما تتشوفوا معايا. صيدلية رياض العالي. شو هاد الزنقة هادي؟ اللي بغى يسكن هنا في حي رياض العالي والله يتا على حسابي، والله ما يندم. الا كنتي باغي تشري راحتك عليك برياض العالي. نعم حي شعبي ولكن نقي والهدوء فيه. هانتوما مثلا تصلحوا بحال هاد الدار وبخير. هذا مسجد انا حداكم. واش بان لكم شي واحد مجمعناه؟ شفتو شي غوات؟ راه هكا دائما بحال هكا ما شاء الله. وتحياتي الناس رياض العالي. سبحان الله العلي العظيم، تلاقيت مع واحد الصديق قديم من 2000 تقريبا 2017 ما شفته، ولد رياض العالي. قال لي اجي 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 شديتك. صافي بحال هكا تنهضروا كذا كذا. قال لي تتصور؟ قلت له راه تندير فيديو هادي. قال لي مزيان. قال لي اسمع الهندي. ما هو تيقول لي الهندي، تيقول لي انت راه ما بيناش عليك مغربي. قال لي راه اصلا راه تيجيو عندي الهنود، تيجيو عندنا الهنود والشينوا. قال لي تمشي معانا وتصور وهذه. قلت ليه مرحبا، قلت ليه سميتو مرحبا نمشي معاك. قلت ليه فين تتكونوا؟ قال لي راه كل مرة وفين تيديروا السهرات تيتجمعوا هما الشباب بيناتهم مغاربة، وقال لك الشينوا وهنود. قلت ليه صافي، قلت ليه وقت ما بغيتي راه تلقاني ونجي نصور نيت ونوري الناس. واصلا كانوا عندي اصدقاء من ماليزيا تمنيتكم بقاو في المغرب، كانوا تيتعلموا هنايا الشريعة الاسلامية، كانوا تيقراو الشريعة الاسلامية هنايا. وكنت نمشي لعندهم الدار، والله الا عندهم واحد الجو زوين سبحان الله، والتدين، الناس مربين، هذوك الناس ديال ماليزيا ناس مربين، ناس مخلقين، وتيديروا سميتو تنجلس معاهم في الدار ديالهم، الماكلة ديالهم ديال ماليزيا سبحان الله، وهذوك التوابل جايبينها معاهم. ويتي ويتي ويتي، شوف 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 شحال زوينين سبحان الله العظيم. والله العظيم هذوك شعب اندونيسيا وماليزيا من احسن الشعوب في العالم. ناس الاخلاق. هذه الزنقة 14. هذه زنقة 12. ودابا نمشي من هنا ونكمل طريقي. شي وحدين بعض المرات تيكتبوا لي راك مشيتي تا لحدا دارنا ورجعتي، علاش رجعتي؟ كون قلتو لي عافاك اخويا الا مشيتي لبلاصه كذا وكذا صور لي دارنا راه غادي نصورها، اما باش نصور دار بدار راه خاصني سيمانه. واللي ما صورتش لي دارو غير يسمح ليا مرة اخرى ان شاء الله. شوفوا الاخوان اللي ما بغاش يسكن هنا، والله اعلم هذاك واش كاين هنايا شي دار البيع ولا الكرا. الزنقة السعود هذه. الزنقة 7. إلا مشيت من هنا الإخوان غنخرج مسجد السنة. شفتوا رياض العالي كيفاش نقي نقي، إلا هاد البلاصة خاصهم يديروا لها شي حل، إلا هاد البلاصة. اما رياض العالي كله نقي راني وريتو لكم، ديروا لهاد البلاصة حل. انا خرجت دابا في جامع السنة، خرجت في جامع السنة. ايوا الاصدقاء هنايا تنقول لكم شارع دومارس، استودعكم الله.